انت اهلي وناسي واسيادي وتجهسي. واه عجلك يا سلو بختك وبختك. اسمك انك بتغاني بهالغوازي هاي بتغاني؟ نعم. سامحيني حبتي سامحيني ما شفتك غفلت عن ايش من اسمع. تعالي انضمي مع خواتش. انا جالسه اقول لك يا سلوم ان مصاريف العرس. سمعيني يا ام سعيده سمعيني زين. مصاريف العرس يتكفل فيه المعرس، اما انا شخصيا ما عندي ما اجد شيء. مين هنا اجيبش حجلس يوم انا اتكلم. بس المسكين سعيد عاد يوم ما يتزوجش بيستوي اسمه تعيس، لانش بتحولي حياته نار في نار. فهد فعل الله ولا فعلك ان شاء الله. قناك تقول عني وعن سعيدان قناك. هذه انسانه مبدره والحومه مبدره ما جينا. شوف انت عاد جايبه تفاح وجايبه عنب وجايبه موز وجايبه طب حال شخص واحد. الله يخيب ليزك. شلي وخلي تطبش. بس باعب فضيل. ما تشري خذوا قدام شوفي. زين ابوي سعيد ردي وتعالي بسرعه. يلا ردي وبغلي انت لو بحكي بسرعه وبغلي. سعيد ورث مو قلبه. سعيد ورث باب وقف يعني غوازي هاي بشاره زينب ورث من عند من ورث؟ اسالك سؤال عم سلوم. سال سعيد ما عنده اخوال في البلد؟ اي نعم سعيد عنده اخوال في البلد. ايه واخواله ناس ميسورين انا اعرف عنهم. واحش وافقني وام صاريني حشرتني مسعيدة. وابو من جاي بلا غاب القهوة غاب المطبخ. وام سعيدة حشرتني الله يحشرش. وام سعيدة ويش هذه الفوائل ام سعيدة؟ هذا جاراتنا الله يهديك زايرين. انا عارف انش ان جاراتش لكن جاراتش هذا ليش قاعد يسوين؟ ويش هذا اللي ماكلاتنه؟ يا الله يا ام سعيدة تجيبي لي الضغط وتقتليني. نعم قايل لي شام سعيد الاسلام مازين الاسلام مازين ما حاسب شيء. حاس انا شخ عمري هذا شخ عمري هلكني الله هلك الله يصابك انت امك. حمي زين الميسم يا سعيد. حمي زين محماه يا عبد رجب ما يحتاج يوم مره مستوي تراني اريد لون الميسم يكون حمر كما بسرد الخنيزي. وافقك يا سلوم وافقك. مالك ما تبغى احمر اجب اترسى فقولي يعني وابويا. يا سلوم مالك ذاك انت انسان كامل والكامل الله. لا تجلس تخاف وتخلي وسواس يلعب في قلبك يا سلوم. شيمة كامل شيمة قبضنا شوحي انت تنسعني وابويا. لا تخاف شيمة. فهد مسكة يلا ساعد فهد. ساعة سعيد قبض ابوك بسم الله الرحمن الرحيم توكلنا على الله. يا الله يا الريح شوارمة مرة شوارمة كأنك شاوي سهوة سمك.